الشارع استشهد وشل. طلع مسكين يشوف ايش الصوت في المدرسة، طبعا بدأ والله ده نسوه. هذا على الساعة 1 في الليل، فجأة سمعنا مرة بتزعق في نص الشارع، الحقوني النجدة ومعها عيل صغير، يعني صوت عيل صغير بيطلب النجدة معها. الصوت كان بيطلع من عباب الدار، واتكبتر من 4 مرات أو حاجة. طلعت برضه بين الخيم وقعدت تتزعق ونفس الحاجة، رنينا ابن عمي في الخيم قلنا له واحد يطلع، لكن نظام صوت بس. أبو أنس الشحرور عندنا في المنطقة في راسه.